وسابجا، j'espère راكم bien. هذا البودكاست راح نديرو ال concours تاع بودكاست عربي، وال sujet تاعو هو ال bac. Personnellement انا الباك عقبتو deux fois parce que خرجوا les sujets وعاودتو لنا بنابريد، donc عقبت الباك وزدت عاودتو في رمضان. في رمضان كفار قريش وما داروهاش، déjà فاطر هرتها، alors imagine صايم وزيد stress و la pression تاع les parents H24 هما يهضروا لك على ال bac. و tellement كرهنا من الباك انا وصحابي كتبنا عليه غنية وكومبوزيناها وغنيناها ودرنا لها كليب. ديما نخليكم معاها. تشاو. او هبلني الباك، او هبلني الباك، والله غير هبلني، والله غير هبلني. صح اخوي شاك بلا ما نقولك وراك، راك في الكلاسة تسوفري مع الباك، وقرايه في هاد البلاد قرايه كي سقسيت الاستاذ عطاك bulletin بريزاك. توصل للدار تلقى باباك يستناك يقولك واش درت فيها، تحبس كيما راك. اللي قرا قرا بكري وانت ما لقيت حتى باب. الفهم يبقى فهم والداب يبقى داب، والداب يبقى داب. صح اخو وراك راهو وصل اليوم الباك. هابط لل lycée stressé ومخك مبليسي، ناوي تتريشي وين في ال lycée. ورقة وستيلو وال prof يسينيلو او لا exclu، هذا ما فهمنا والو يا اخي بغل، ما فهمنا والو. صح اخو واش راك، راهو خلاص الباك، سوفريت وديفوليت وعم بالك تهنيت. صح بن غبريط الدورة الثانية تستنى فيك، العام الجاي نلقاوك وليت. Say what should I say, my nigga? I never go to school, I lose half motherfucking back. Back in black. Say, the hell is going on? I don't need your love, baby, don't be back. Back in black. Say back, back in black. Come on, man. Come on, man. واش خوش بيك؟ هواك عايش مظلوم اليوم، معليش خطأ جاية، فرحنا الوالدين، نتكلوا عليك، أنا قاع معاك. Back in black، back in black. حاب تجيب ال bac؟ Bro, never give up. Yeah, realize your dream. اوصل وين راك حاب.